بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا، وبك نحيا وبك نموت وإليه النشور. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. صدق رسوله الكريم.